السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة جميع متابعينا الكرام لكل من التحق بنا مؤخرا. متابعينا الكرام، الفيديو اللي كتشوفوا امامكم والذي تم بثه في الاعلام ديال حظيرة الجزائر والذي يظهر اعتقال جزائريين عندهم قرعة ديال الزيت ديال 5 لتر ديال 5 لترات، لانه كما قلنا في فيديو سابق متابعينا الكرام، فالحكومة العبقرية ديال حظيرة الجزائر اصبحت تمنع بيع الزيت في العبوات ديال او قنينات ديال 5 لترات، وما يتم بيعه الان هو قنينه ديال 1 لتر ولا 2 لتر. وبالتالي اي شخص، اي جزائري في حظيرة الجزائر عنده الزيت ديال 5 لتر سوف يتم اعتقاله. لكن المضحك في الموضوع متابعينا الكرام وهو انهم مصورين هذا الشيء ودايرينه في الاعلام ونشروه ودايرين الروبورتاج وماشيين مصورين العمليه ديال الاعتقال ومصادره لترات الزيت. المضحك في الموضوع وهو انهم علاش ما صوروش 36 مليار دولار اللي قال عبد المجيد حاشاكم انهم لقاوها مخبيه في بيت لاحد العائلات الجزائريه، بينما هادو اللي شدوهم على ود الزيت مشاو صوروهم ودايرين حالها والروبورتاج وجايبين العناصر ديال الدرك ديال الحضارات الجزائر يتكلمون حول الواقع وما الى ذلك. بينما قضيه كبرى ديال انكم شديتوا 36 مليار دولار، 36 مليار دولار اللي خصها عمارات باش تخزن فيها هذا المبلغ هذا، ما مشيتوش درتوا هذه الحاله هذه وصورتوا هذه العمليه وكيفاش دخلتوا ولقيتوا هذا المبلغ وكيفاش حجزتوا عليه وكيفاش نقلتوه من المكان اللي كانت فيه الى يعني المكان اللي غادي تصادروا فيه. هادشي كامل ما صورتوهش. لكن القنينات ديال الزيت وانكم تعتقلوا الناس اللي عندهم قنينات الزيت فيها 5 لتر هذه تصوروها يا حضاره الجزائر يا المكلخين. على من كضحكوا؟ قولوا لي على من كضحكوا. لا حول ولا قوة الا بالله. متابعينا الكرام، اراكم في فيديو قادم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.